السلام عليكم. معكم حفظان يوسف، وفي هاد لا فيديو غادي نشوفو لا دوزيام بارتي ديال لي زانويتي كونستونط. في لا فيديو اللي فاتت شفنا لا فالور اكيز ديال لي زانويتي كونستونط دو فان دو بيريود، وكنا قلنا ان لي زانويتي هما عباره على دي فيرسمون بيريوديك اللي كنديروهم سوا بور رومبورسي ان كريدي ولا كونستيتوي ان كابيتال. وقلنا ان هاد لي فيرسمون يقدروا يداروا سوا اون ديبي دو بيريود ولا اون فان دو بيريود. وشفنا لا فورمول اللي كنحسبوا بها لا فالور اكيز immédiatement après le dernier versement. وقلنا انه كاين دي سيتوياسيون اللي نقدروا نزيدو نبلوكيو فيهم الفلوس ديالنا في لا بنك لواحد المده من ورا لو ديرنيي فيرسمون. وشفنا ان لا فورمول في هذه الحاله كتبدل، وكيولي خصنا نحسبوا لا فالور اكيز ابري 2 ولا 3 ولا 4 بيريود، ولا كنقولوا ابري ان بيريود. وان جينيرال فاش كندويو على لا فالور اكيز راه كندويو على لا كابيتاليزاسيون، يعني كنقلبوا على ان فالور فيوتور. والعكس ديال لا كابيتاليزاسيون هو لاكtualisation، يعني كنقلبوا على لا فالور دوجوردي ولا لا فالور على لا بيريود زيرو. باغ اكزومبل اللي فاتني لا بنك واحد لا سوم دارجون وخصني نرجعهم ليها ب 50,000 درهم. هاد 50,000 درهم هي لا فالور اكيز ولا فالور اكطويل، هما الفلوس اللي سلفاتني لا بنك النهار الاول. وباش نلقاو لا فالور اكطويل في لي زانويتي دو فان دو بيريود كنخدموا بهاد لا فورمول V0 كتساوي A فاكتور 1 moins 1 plus I à la puissance moins n sur I. هاد لا فورمول كتعطينا ديما لا فالور اكطويل اون بيريود افون لو بروميير فيرسمون، يعني ديما كترجعني بأون بيريود قبل لو بروميير فيرسمون. ناخدو دي زيكزامبل باش نفهمو مزيان كيفاش كنخدمو بها. Exemple 1. Quelle est la valeur actuelle d'une suite d'annuités constantes de 1500 dirhams versées à la fin de chaque année pendant 5 ans? Le taux est 10%, taux annuel, sachant que le premier versement a eu lieu à la fin de la première période. Donc هنا كنقلبوا على لا فالور اكطويل، عندنا 5 ديال لي زانويتي ديال 1500 درهم اللي كنفيرسيوهم في الاخر ديال كل عام، وعندنا ان طو انويل ديال 10%. دونك ما غاديش نحتاجو نكونفيرتيو لو طو. ديما فاش كنكون كنقلب على لا فالور اكطويل كيخصني نشوف لو بروميير فيرسمون فوقاش درتو، ولوبجيكتيف ديالي ديما هو نلقى لا فالور اكطويل في لا بيريود زيرو. وفي هاد ليكزامبل لو بروميير فيرسمون دار في لا فان ديال لا بروميير بيريود. ملي غادي نستعمل لا فورمول ديال لا فالور اكطويل غادي ترجعني اوتوماتيكمون اون بيريود لور، وفي هاد ليكزامبل سا كوانسيد افيك لا بيريود زيرو. دونك غادي نعوض في لا فورمول ديالي وغادي نلقى اون فالور اكطويل اللي كتساوي 5686 درهم فاصلة 18. ناخدو ان دوزيام اكزامبل. Quelle est la valeur actuelle d'une suite d'annuités constantes de 1500 dirhams versées à la fin de chaque année pendant 5 ans? Le taux est de 10%, taux annuel, sachant que le premier versement a eu lieu à la fin de la deuxième période. هنا عندنا les mêmes informations، حاجة وحدة اللي تبدلات هي le premier versement، ما درناش حتى la fin ديال la deuxième période. دونك فاش غادي نستعمل لا فورمول دو باز ديال لا فالور اكطويل غادي ترجعني اون بيريود لور، ولكن غادي نلقى راسي مازال ما وصلت لوبجيكتيف ديالي اللي هو انني نلقى لا فالور في لا بيريود زيرو. دونك غادي خصني مازال نرجع بأون بيريود، وباش نرجع بأون بيريود خصني نضرب في 1 بلس اي على بويسونس موان 1. موان 1 كتعني رجعنا بأون بيريود لور، ولا رجعنا بأون سول بيريود لور. دونك غادي نلقاو اون فالور اكطويل كتساوي 5169 درهم فاصلة 25. ناخدو ان troisième exemple. Quelle est la valeur actuelle d'une suite d'annuités constantes de 1500 dirhams versées à la fin de chaque année pendant 5 ans? Le taux est de 10%, taux annuel, sachant que le premier versement a eu lieu à la fin de la troisième période. هنا le premier versement درناه في la fin ديال la troisième période. ملي غادي نخدمو بلا فورمول دو باز غادي ترجعنا اون بيريود لور، وغادي خصنا مازال نرجعو دو بيريود دو بلوس باش يلاه نوصلو لو جور ديال لا سيناتور دو كونطرا ولا النهار اللي خدينا فيه الكريدي من عند لا بنك. دونك غادي خصنا نحطو لا فورمول دو باز ونضربوها في 1 بلس اي على بيسونس موان 2، غادي تعطينا اون فالور اكطويل ديال 4699 درهم فاصلة 32. هنا كنكونو سالينا مع لي زانويتي دو فان دو بيريود، وغادي نمشيو لي زانويتي دو ديبي دو بيريود واللي غادي نشوفو فيهم حتى هما لا فالور اكيز و لا فالور اكطويل. نبداو بلا فالور اكيز، غادي ناخدو لو ميم اكزامبل اللي كنا خدينا في لا فيديو اللي فاتت. عندنا 5 ديال لي زانويتي، كل انويتي كتساوي 1000 درهم. عندنا ان كابيتاليزاسيون انويل و لو طو 10% و حتى هو انويل. الفرق اللي كاين هو لي فيرسمون كنديروهم في الاول ديال كل بيريود وماشي في الاخر. فاش شفنا لي زانويتي دو فان دو بيريود قلنا بلي لو بروميير فيرسمون درناه في الاخر ديال 2016، وشفنا انه بقى في لا بنك 4 ديال لي بيريود، يعني خديناه في البدايه ديال 2021.
يعني دوز لينا في لا بنك 4 ديال لي بيريود. الوغ كو هنا في لي زانويتي دو ديبي دو بيريود كيف ما كنشوفوا لو بروميير فيرسومون دار في البدايه ديال 2016 وما غادي ناخذوه حتى لو ديبي ديال 2021، يعني غادي يدوز في لا بنك 5 ديال لي بيريود. دونك الفرق ما بين لي زانويتي دو ديبي دو بيريود و لي زانويتي دو فان دو بيريود هو انه لي زانويتي دو ديبي دو بيريود كل بلاسمون درناه غادي يكون زايد بون بيريود. دونك هذا هو الفرق الوحيد في لا فالور اكطويل، وداكشي علاش كنخدموا بنفس لا فورمول واللي هي a فاكتور 1 موان 1 plus i à la puissance n sur i وكنضربوها في 1 plus i à la puissance 1. وهاد 1 plus i à la puissance 1 هي اللي كتعبر لينا على ديك لا بيريود اللي زايده. الا عوضنا في هاد لا فورمول بلي زانفورماسيون اللي عندنا في ليكزامبل غادي يعطينا ان فالور اكيز اللي كتساوي 6705 درهم فاصله 61. وإلا رجعتو شفتو لا فيديو اللي قبل غادي تلقاو ان هاد لا فالور اكيز كبر من لا فالور اكيز اللي لقينا في لي زانويتي دو فان دو بيريود، وهذا الشيء راجع كيف ما قلنا لديك لا بيريود اللي كتكون زايده في لي زانويتي دو ديبي دو بيريود. سوبوزون اننا خدامين في لي زانويتي دو ديبي دو بيريود وما خديناش الفلوس ديالنا ديريكتومون ابري لو ديرني فيرسومون وخليناهم بلوكين بوندون ان بيريود. كيفاش غادي نديرو ديك الساعه باش نحسبوا لا فالور اكيز؟ دونك ناخذ ان اكزومبل. Pendant 5 ans, un individu effectue un placement de 1000 dirhams, la capitalisation est annuelle, au taux de 10%, calculez la valeur acquise de période après le dernier versement, sachant que le premier versement a été effectué au début de la première période. هنا في هذه الحالة غادي نخدموا بلا ميم فورمول اللي شفنا دابا وغادي نزيدوا عليها دو بيريود، يعني غادي نضربوها في 1 plus i à la puissance p و p في هذه الحالة هي دو بيريود، دونك غادي نديرو à la puissance 2 غادي تعطينا ان فالور اكيز اللي كتساوي 8125 درهم فاصله 88. دابا غادي نمشيو لا فالور اكطويل. في لا فالور اكطويل كنبقاو خدامين بنفس لا فورمول وبنفس لا لوجيك كيف ما قلنا قبل. في 0 كتساوي a فاكتور 1 موان 1 بلس i à la puissance موان n sur i. وهاد لا فورمول قلنا فاش كنستعملوها كترجعنا ديما اون بيريود افون لو بروميير فيرسومون، وقلنا ان لوبجيكتيف ديالنا هو نلقاو لا فالور في لا بيريود 0 واللي كنقدو نسميوه لو جور دو لا سيناتور دو كونطرا ولا لو جور اللي خدينا فيه لو كريدي من عند لا بنك ولا تو سامبلومون شحال عطاتني لا بنك النهار الاول. نشوفوا ان اكزومبل. Quelle est la valeur actuelle d'une suite d'annuités constantes de 1500 dirhams versée à la fin de chaque année pendant 5 ans? Le taux est de 10%, taux annuel, sachant que le premier versement a eu lieu au début de la première période. هنا عندنا des versements annuels, عندنا un taux annuel donc ما غاديش نكونفيرتيو لو طو، نقلبوا على لو بروميير فيرسومون فوقاش دار. لو بروميير فيرسومون درناه او ديبي دو لا بروميير بيريود، يعني النهار عطاتنا لا بنك الفلوس قطعات منهم لا تريت ولا لانويتي الاولى. فاش غادي نجي انا نحسب لا فالور اكطويل لا فورمول غادي ترجعني ان بيريود لور. دونك انا كنت في لو ديبي ديال لا بروميير بيريود غادي نصدق راجع لو ديبي ديال لا بيريود موان 1. لوبجيكتيف ديالي ماشي هو نلقى في موان 1، دونك شنو خصني ندير؟ خصني نافونسي بون بيريود، وملي كنقول افونسي بون بيريود كتعني انني غادي نضرب لا فورمول في 1 بلس i à la puissance 1. دونك غادي نعوضوا في لا فورمول ديالنا وغادي نلقاو لا فالور اكطويل كتساوي 6254 درهم فاصله 79. ناخذوا ان دوزيام اكزومبل. Quelle est la valeur actuelle d'une suite d'annuités constantes de 1500 dirhams versées à la fin de chaque année pendant 5 ans? Le taux est de 10%, taux annuel, sachant que la première annuité est versée dans 6 mois. عندنا هنا نفس المعطيات اللي نبدل هو لو بروميير فيرسومون دار 6 mois après la signature du contrat، يعني في النص ديال لا بروميير بيريود. دونك فاش غادي نستعملوا لا فورمول ديال لا فالور اكطويل غادي ترجع بينا ان بيريود لور، دونك غادي نلقاو راسنا 6 mois قبل من النهار اللي خدينا فيه لو كريدي. وباش نرجع للنهار اللي خدينا فيه لو كريدي خصنا نزيدو بسي موا، يعني خصنا نافونسيو بالنص بيريود. وداكشي علاش غادي نضربو لا فورمول في 1 بلس i على بويسونس 1 sur 2 ولا على بويسونس 0.5 كيف ما نقدو نديرو على بويسونس 6 sur 12 يعني 6 mois sur 12. دونك غادي نعوضو في لا فورمول غادي تعطينا ان فالور اكطويل اللي كتساوي 5963 درهم فاصله 71. هنا كنكونو سالينا لا فيديو ديالنا ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه اللي غادي ندويو فيها على لي زومبران انديفي.